هلا والله جماعة، كيفكم، شو اخباركم؟ نحن اليوم بمهرجان الشارقة القرائي للطفل. عم بستنى بس MK والشباب لحتى يوصلوا مشان ندخل مع بعض، نعمل تغطية حلوة، نورجيكم شو في اشياء حلوة كمان. اتوقع يكون كتير كتير حلو. وفي مسرحية كمان، هلا بدي اشوف اذا رح نحضر مسرحية ولا نحضر جزء منها ولا كلها، ما بعرف. وبعرف ما اعطيتكم كتير وقت، يعني يمكن حكينا عن الموضوع اول مرة قبل امبارح واليوم، فما يعني ما نبهنا على الموضوع كتير. فبتمنى اشوف منكم قد ما بنقدر، يعني نتصور ونحكي بالاخر ونعطي وهيك وبس. والله ترقبوا، يكون تصوير حلو. شوفوا هذا هو ال look، هو ال look. اوه لحظة، هذا ال look هيك من تحت كيف بس وبس والله. okay، وصلنا هلا على المعرض هون. شوف مين لقيت. Hi. شو اخبارك؟ احكي لي، احكي لي على المعرض على السريع هيك. Bro، المعرض هلا حتكتشفه بحالك وانت اللي حتحكي. Okay، انت حتعمل لي tour هلا يعني؟ انا حاعمل لك شو بدك. يعني على معنا ديرتي كمان هون و MK كمان هلا حيوصل و.